السلام عليكم اخواني اخواتي، une nouvelle vidéo. Donc خاوتي، هاد الحكاية تاع الميني هادي، eh ben علمانيون يدافعون عن الميني في الجامعات بسيقان عارية. خاوتي، راحوا كامل يلبسوا الميني باش يدافعوا على هذيك الطفلة اللي منعوها من الدخول الى قاعة الامتحان بكلية الحقوق في العاصمه. يعني والله العلي العظيم غير ما فهمت، يعني اقسم لكم بالله والله العلي العظيم ماني فاهم وش صار كاع. يعني ما فهمتش هذه دوكا اصلا واش راهم يحوسوا يديروا. est-ce que هادو علمانيين ولا واش يكونوا هادو؟ كيفاش تدافع على واحد دير ميني؟ يرحم بابك. على كل حال انا ما دخلنيش اللي لبسوا واش حبيتو، ولكن انا جبنا بالانسان كي يروح للجامعة يروح بهيئة تاع طالب هكا، ما يروحش بهيئة تاع رايح لديسكوتيك ولا هكذا. مانيش نقول انا ديروا حجاب، ما دخلنيش فيكم نتوما، ما نعرفكم، ما على باليش بكم، ما حتى حاجه، ولكن على الاقل لبستكم محترمه. même chose بالنسبة للرجال، مانيش زعما غير نساء، même رجال من داك والله العلي العظيم غتشوفوا يلبس شغل مهضم مع الحق تاع ربي، منقوش هكذا. وش بيك خو؟ ما الجامعة تلبس منقوشة، تصيبو يلبس منقوشة ويمشي بها، انا يشوفوا فيهم عيب. Les deux cas ايضا. دوك انا bon، le titre تاعنا اليوم على هاد العلمانيين اللي هم يدافعوا على الميني. واش تدافع على الميني؟ ما عندك ما تدافع عليها هذه. واش دافع عليها؟ كيفاش هي راهي تبلى في الناس كي تلبس الميني؟ بقول لي تلبس ميني مزيان، تلبس تبلى في الناس. كاين اللي ما يحملش، كاين راك في الشارع، كاين اللي ما يحملش يشوف وحده تلبس ميني. واش نديرو؟ كاين الاخوه، كاين اللي il faut. دوك الانسان كي يروح للجامعه، هذا واش حبيت نقول لكم. انا ماشي question نقول ما تلبسوش ولا لبسوا، ما دخلنيش فيكم، لبسوش تحب، بصح كاينه حاجة برك، الاحترام برك، تروح محترم. الانسان كي يكون لابس لبسه محترمه الناس يحترموه، هذه باينه، هذه عقلية. même cas بالنسبة للرجال، الرجال la même chose، كي يروح للجامعة يروح بهيئة تاع طالب هكذا. حتى في الخارج تشوفهم ما عندهمش هكا في الخارج، بالك دير في بالك زعما هما ماشي مسلمين، ولكن عندهم احترام. يدخل الجامعة يروح يدخل محترم، يلبس لبسه محترمه هكذا. دوك باش تدافع عليها، ماشي هكذا ندافع عليها. حتى هذا انا جاب لي ربي pour moi ça reste mon opinion، ما تدخلش كامل في الشيء هذا. الانسان هذا اللي يحاوزها من القاعة تاع الامتحان، انا ما ندخلش فيها، mais كاينه حاجة نقولها بلي normalement ماشي بهذه الطريقه، ما تحاوزهاش مباشره، وانما لازم بالعقل تحاول كيفاش تهضر معاها بالتي هي احسن، تحاول كيفاش تفهمها، تحاول يعني تروح بالعقل. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم كي كان يجوه مشاكل كان يحلهم بالعقل، يبدا toujours بالاشياء السهله، يبدا يروح يتكلم معاهم بالعقل. هذا على حسب العلم تاعي والله اعلم. donc انا جاب لي ربي، انا pour moi ما يهمنيش واش راني، مانيش نمد لكم نقول لكم ديروا هاك ولا، ولكن تقعد l'opinion تاعي هو اننا كي نروح نتكلموا مع طفل نتكلموا بالتي هي احسن، نشوفوا مليح، نفهموا علاش تلبس هكا، نحاولوا نفهموهم بالتي هي احسن، من بعد ننتقلوا الى اشياء كما هذه، ننتقلوا مباشرة الى نمنعوها مباشرة من دخول القاعه، mais ماشي directement هكا. ياتي من قبل لازم نحضروها، نفهموها مليح الطفلة هذه، ننتقلوا درجه بدرجه، ماشي ضربه واحدة هكا directement، ما كاش منها، ماشي هكا يحلوا المشاكل. هذا هو خوتي. donc انا pour moi هاد الناس هادو اللي يدافعوا على هاد الميني هذا ما فهمتش علاش، والله ما راني فاهم علاش. والله normalement غلطت، normalement غلطت. Bon، c'est vrai que راني d'accord معاهم في côté هو اننا ماشي مباشرة نمنعها من دخول القاعة تاع الامتحان، ولكن نبداو بالتي هي احسن. دائما اي شيء نبداوه بالتي هي احسن. Ça c'est mon opinion ديالي، بالك تختلف مع l'opinion ديالكم، الله اعلم. شوفوا انتم. هذه هي. Donc خاوتي، donc ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. ما تنساوش ديروا abonner باش يلحقكم دائما جديد. هيا السلام عليكم.